وبعرف شو يلي بيناسبني. لك في عالم كثير مفتحة بس ما بتشوف. إنك تكون ما بتحس ولا بتهتم أصعب كثير من إنك تكون أعمى. هاد حكي نظري. لكن اسمع العملي، أنا ما عندي مشكلة بوضعك وكثير مقتنعة بكلامي، بس الظاهر يا أستاذ وائل إنه المشكلة عندك. على فكرة صديقي، بجوز انت الوحيد من بين كل اللي حواليك اللي عنده مشكلة بهذا الموضوع. أنا ما عندي مشكلة بوضعك وكثير مقتنعة بكلامي، بس الظاهر يا أستاذ وائل إنه المشكلة عندك. لا لا، هذا الحكي مو مزبوط، هذا الحكي نظري. كلكن شاطرين بالتنظير، كلكن شاطرين بالتنظير. بكره عند أول موقف صغير كلكم تخجلوا معي، وكل وحدة بتقول يا حرام هاد أعمى، لا تواخذوه ما بشوف. يا جدبة كيف تزوجتي واحد أعمى؟ الله يحمل معك، الله يحمل معك. أنا بدي أروح. شو بك غيث؟ خلص خليكي أنت، أنا بدي أروح. غيث، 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 لك غيث شبك؟ ما في شيء. حدا ضايقك؟ حدا زعجك؟ لا. طيب شو في؟ نورة قلت لك ما في شيء، خلص فوتي كملي الحفلة وخلي واحد من رفقاتك يوصلك. طيب تستناني لحتى اجيب اغراضي؟ أنا أجيت معك، بدي أرجع معك. مطر، يلا لا تتأخري. ما بتنزل تشرب فنجان قهوة؟ والله بابا بينبسط فيك. غير مرة سلمي لي عليه. غيث طول الطريق ما حكيت ولا كلمة، ممكن تقلي شو صاير معك؟ ولا شيء، عم اقول لك ولا شيء. طب يعني معقول هيك تخليني محتارة، فكرة تاخذني وفكرة تجيبني؟ صباح الخير. اوف لهالدرجة؟ ممكن أعرف شو اللي خلاها تخطر على بالك وأنت معي؟ مين هاي؟ أنا اللي مفروض أسألك مين هي. عن شو عم تحكي؟ عن نورة. مين هي نورة؟ ليش هيك عم تطلع فيني؟ أنت ناديت لي نورة لما كنا بالمطعم. انزلي إذا سمحتي. شو عم تقول؟ انزلي إذا سمحتي. انزلي. مساء الخير بابا. أهلين بابا، كأنك راجعة بكير؟ ما رديتي علي بابا، ليش راجعة بكير؟ خلصت الحفلة. يعني ما لحقت تبلش لحتى تخلص. بابا هذا اللي صار. شو؟ يعني إلهم مددوها يعني؟ وليش معصبة؟ ليش عم تبكي؟ ما في شيء، عم يوجعني راسي بس شوي. بابا شو صاير معك؟ بابا مو صاير شيء، بدي غير ثيابي، ممكن تطلع؟ رح اطلع، بس بدي اعرف شو بكلك يا بنتي. بابا ما فيني شيء، بدي غير ثيابي، إذا بتريد بغير قدامك يعني. بس يا بابا. بابا إذا بتريد. No, no! وقتي حالك. مين أنت لحتى تسألي؟ ومين أنت حتى يجاوبك؟ من كل عقلك مفكرة إنه هيك شب ممكن يفكر فيكي؟ بابا مريم افتحي لي حبيبتي إذا بتريدي. بابا إذا بتريد عم غير ثيابي. طيب يلا أنا رح أنطرك لحتى تخلصي. يا الله بابا تصبح على خير، بدي نام. بابا مريم حرام عليك تعملي فيني هيك. بابا بس قولي لي شبك.